يو السلام عليكم الاخوان، فين معكم مدام في ايباد الدراري في فيديو جديد وهاكر جديد. اليوم الخو جبت لكم واحد ال panel، غبرت عليكم الدراري شي 4 ايام ولا شي 3 ايام، ولكن الدراري كنت كنوجد لكم واحد ال panel اللي اسطوري ديال بصح. panel antenna، aim drag، aim lock، فيها جميع المميزات على Free Fire Max. شي panel اللي خرافيه اقسم بالله، صنع انا والدري، dédicace لي من هذا الفيديو تا هو تعاون معايا على هاد ال panel. panel اسطوريه فيها اونتينا كتخدم على الملابس، على الاسلحه، على الشخصيات. فيها واحد ال aim drag الدراري بزاف، كتطلع ال aim كتجيب headshot، كتطلع ال aim كتجيب headshot. هانتوما الاخوان شوفوا في هاد اللقطات، راه شي panel اللي اسطوريه ديال بصح الاخوان. panel شيزوكو، كتحتاجي شيزوكو، الا دخلتي ليها تلقى الدراري حمزه اكس ادم. ولكن الدراري الا بغيتو ننزل لكم هاد ال panel، غنطلب منكم الدراري حاجه وحده، ننزل لكم ال password ديال هاد ال panel وال user. توصلوا الدراري الفيديو 150 like الدراري، ضروري الشباب توصلوا الفيديو 150 like. راه تعذبت على هاد ال panel بزاف وعلى الحسابات الاساسيه، panel تطلع بها ال top وفيها مزيد من الميزات. هي مخفيه الدراري، مخفيه وسط ال panel، فيها اختراق الجدران، فيها شي ميزات الاسطوريه الاخوان. هادشي كامل بدون ban وبدون blacklist. هانتوما كتشوفوا داخل على حسابي الاساسي اللي خسر عليه زباله ديال الفلوس. فيها واحد ال aim lock، فيها واحد تحسين ال aim اللي اسطوري، واحد كشف الاماكن اللي خرافيه الاخوان. نتوما عندي ال UMP ديال الحاضنه، يعني شي compte اللي خاسر عليه فلوسي. المهم الاخوان وصلوا الفيديو 150 like، ننزل لكم هاد ال panel برابط مباشر وال password ديالها. المهم الاخوان هادشي اللي كان في هاد الفيديو. اللي بغى يشري شي هاكر مدفوع الاخوان، انا نزلت لكم panel مدفوعه الدراري، انا نزلتها لكم مجانيه الاخوان، يعني معذب عليها. المهم الخوت صبروا، انا مازال معاكم. المهم الدراري دي طريقه تشاركي بال panel، ضروري خاصكم تشتركوا في قناه اليوتيوب، كيطلعوا عليكم مع كتدخلوا ال panel. ولكن الدراري انا نحط عليكم مع توصل 150 like الفيديو غنحط عليكم، كيدخلوكم القناه نيت هاد ال panel الدراري ديالي كيدخلكم. ضروري ديروا الاشتراك، حيت الاشتراك اجباري. اش كديروا الاشتراك كترجعوا بحال هكا. كلمه السر دابا انا ديالي غادي ندخلها، ما غاديش نبينها لكم طبيعه الحال، حيت خاصكم ضروري توصلوا الفيديو ل 150 like الاخوان. المهم الشباب راه كلمة السر انا دابا كنقيد فيها، والدراري باش نقيد فيها غنوريكم بانني راه دخلت بدون اي مشاكل، بدون اي حاجه. صافي الدراري انا ندير تسجيل الدخول، ها هي ال panel طلعت معايا بدون اي مشاكل في خطرات الدراري، يعني panel خفيفه ديال بصح، ولكن الدراري شيزوكو ضروري. المهم الاخوان peace عليكم.